وانسكبت عين السماء دما والعرش قد مارا. أفيك يقضون آل المصطفى ظمأ والماء طام فليت الماء قد غارا. ويصبح السبط شلوا فيك تصهره شمس الهجير على الرمضاء إصهارا. تذري الرياح عليه ثم تلبسه ثوبا من التور غدوانا وإبكارا. وحوله آله صرعا كأنهم جزر الأضاحي عليها الترب قد ثارا. يا أقبرا بعراس الطف هجت لنا حزنا يؤجج في أحشائنا نارا. ما زرت أرضك إلا هيجت شجنا ومدمعا فاض من عيني مدرارا. أول ما تطب رجلي براضي كربلاء الزاير تروحون كربلاء الروح بأرواحنا وقلوبنا. أول ما تطب رجلي براضي كربلاء الزاير يتغبن ويتلفت وهو مكسور للخاطر يتذكر ابو السجاد يوم اللي وقف حايط يذكر يوم طبتها العقيلة وقلبها مروى يذكر فيها ابو فاضل على المسنات يتعفى يتصور علي الأكبر صوب الجاسم مطبى بعد يذكر فيها عبد الله وجهه من العطش أصفى يتسمع ونين حسين فيها ساعة المصرع علم المناد وحسين. يذكر فيها ذاك الراس وهو مرزوز فوق سنان يحمل عبرته ويصيح يا مذبوح يا عطشان. يذكر فيها جسم حسين وهو مرمي على التربان
يذكر فيها جسم حسين بالأسياف يتبضع. بعد يروح الزاير يقابل الضريح يسلم على الحسين مناديا السلام عليك يا أبا عبد الله، ثم ينحو باتجاه المنحر ذلك المنحر الخنين وينادي يا حسين يا حسين يا حسين، يعاين حيرة المظلوم إذا جس غم في صدره، بعد ويشوف الشمر جاثي على ظهره ويحس وأحسن. يسمع صوت أضلاع تتكسر في ثرى الغبرة، هنيئا لزوار الحسين، منا إليكم هالرسالة نقول يا القاصد ضريح حسين مني بلغ رسالة، والزم للضريح وصيح ومن كل عين حماله، صدق يا ابن النبي صدرك يدوس الشمور.